السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ ان شاء الله طيبين. طبعا قبل بداية المقطع اتمنى منكم تصلوا على النبي. رجعت لكم مقطع جديد اتمنى انه يعجبكم. قبل بداية المقطع اتمنى منكم تضغطوا لايك وتشتركوا بالقناة، الله يسعدكم. وبس خليكم مع المقطع، مشاهدة ممتعة للجميع. لا، أنا مو أينشتاين، أنت أينشتاين. لا، أنت أينشتاين التقليد. أنت سوف تجيب العيد. فيدني أول يسار، فيد أول. انزل تحت، انزل تحت يا bot. اقسم الله ابى شقرة، فيدني بس. فيدني شوي بس، تعال. يا أخي كبير أنت، حمار، إيش بتسوي؟ كنت بدي قبل ما تم يدبل له. إيه، دبل لي دبلة. بيته. أوه. خلي خلي. ايوه. لا، اقسم من عنده. بس. الله عليه. انتبه. خليه. انت اسطورة. بس. You are، نحن اساطير العرب. نص. feed بالنص. الله عليك، ترى باللغة العربية. لا لا لا، خربتها. مو مشكلة. دبل، خليك تحت، خليك تحت. اقسم عليه، راح يشي. اقسم. ايوه. ابسكها. اطلع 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 فوق. اصبر، علي المايكرو، انفخ لعنده. مع دقيقة. ثواني بعد، واحد، يلا. اثنين، ثلاث. الله عليك. يا عيني عليك، يا عيني على الرئ الزين، يا عيني. تعال وين نروح؟ اللي فوق. يلا نروح. شايفكم؟ والله انك اسطورة يا اينشتاين التقليد، لازم يعني. والله يعني لازم اكون اينشتاين الاساسي، صح؟ بعد وفاتي ان شاء الله انت اللي راح تعطيهم دروس وتسوي لهم. ايش فيه؟ ايش فيه؟ يلا روح. يا ليل، وما هذا يا ابا لهب؟ استحقل ابو لهب. انت بتشبه ابو لهب. انت bot. اطلع فوق. قد صرتني في العين. في العين؟ فلنذهب لليسار. تفيدني. فلنفعل علي حركة السيارة. فلتسرع. اقسم. اقسم بالله العظيم. خذ القطعة. اقسم، اقسم. لقد اقسمت وما مالك. لا خليك، تعال تعال. سيارة سريعة مفيدة لجسمي. الله، أنت أسطورة. إنك تعجبني يا أينشتاين التقليد. تجمدت. مو مشكلة، اذهب دبل تحت. إنه 16 هنا. أنت أسطورة. نعم شكرا. ما في غير أنت أسطورة. والله ما فيه شيء. لكن عن جد احنا نعرف نصور، او اقول له خليك على الاخطاء. اشرف لنا. لا يوجد كبار. لا يوجد. فلنفعل كانونات. على من؟ فلتحضرهم. على أي واحد مسكين. إها؟ هذا يريد كانون. أوه. تمام. كانون. هذا يريد كانون. تعال. اطلع فوق يا bot، اطلع فوق يا noob. هل أنت جاهز؟ نعم، اصبر. واو. نعم. 1 2 3. فيدني وسأدبل لك. ما هذا الاحتراف؟ هذا والله محترف، هذا انه لرجل محترف. اذا قدرنا نشيله بال cannon اهنيه صراحه. فيدني فوق، راح يشيلنا. نفسه. جاهز؟ اقول لك متحمس متحمس. انت جاهز؟ نعم. 1 2 3. انه يا يسيلنا وانت موجود يا ايها اينشتاين. قد اختفى صفية كلابي. هذا يريد كانونا فلنفعل عليه. فلتكنون. تكنون. لقد جمعت. اصبر. يلا. نعم. قسمت قسمة واحدة، ليش ما ادري حلقتها. يلا. نعم نعم. على اساس حولت عربي، حولت انجليزي. ايش؟ دقيقة. Sickloaded.com. عد. ما هذه المنوب؟ وإنهم لبقر. يريد كانونا. حسنا، فلتعطي كل حق حقه. في أصفر. وما باله متحمس لهذه الدرجة؟ فإني لا أستطيع أن أقرأ. أتوقع. إيه كذا دخل. وين؟ ليش كنت ضربت 16؟ وينه؟ أتوقع طلع فوق. أبو فوقنا فوق. Sickloaded.com. يلا مالك. انا عندك فوق فوق. يلا. جميل. انت اسطوره. جيد. الله يعطيك الصبر. الله الله. جيد. هذا يريد حركه اذا Sickloaded.com. بعيد بعيد. انا بقول خلاص نوزع. طيب. يب يب نوزع، بس تعال فوق الثالث كذا. يلا. ولا هنا حبايب قلبي نكون وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى منكم اللي ما ضغط like يضغط like، واشتركوا بالقناة، ورابط الانستغرام حقي بالوصف.